عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في مطبخ حبيب. يسعد الله اوقاتكم بكل خير ان شاء الله. ان شاء الله تكونوا مليح. اليوم ان شاء الله غادي نديرو كارانتيكا. واش غادي نحتاجو في الوصفه تاع اليوم؟ هذه الوصفه تجي شابه بزاف وخفيفه، ودوك تشوفوا النتيجه تاعها في النهائي. واللي راه يشوف قناتي اول مره فعلوا خاصيه الجرس واشتركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد. واللي راهم مشتركين، لا عجبكم الفيديو تاعنا اليوم ديروا جيم للفيديو. نبداو بسم الله على بركه الله. في الوصفه نحتاجو 2 كيسان تاع كارانتيكا، عندي 3 بيض، عندي ربع كاس تاع الزيت، عندي غير فتيته بين صباعي تاع خميره كيميائيه اختياريه، عندي 3 حبات تاع الفرماج، ملح، كمون، فلفل اسود، وربع كيسان تاع ماء، نفس الكاس اللي الكيلو به دوك تشوفوا نخدموا به. نبدا بسم الله في وعاء. نبداو بسم الله نديرو 2 كيسان تاع كما كنتشوفوا تاع الكارانتيكا او حمص مطحون. نديرو عندنا ربع كاس تاع الزيت، عندنا 3 تاع البيض، نزيدو 3 قطع تاع فرماج كما كنتشوفوا. شوفوا نزيد غير فتيته بين صباعي غير هكا تاع خميره، اللي حبيت ديرها واللي ما حبيتش ديرها ما ديرهاش. ونزيدو الملح، ملح شويه فقط، نزيدو فلفل اسود. هنايا راهي فاتت لي لا فيديو، نزيد ثاني شويه تاع الكمون، حوالي ملعقه صغيره تاع الكمون. دوك نبداو نزيدو في الماء بسم الله، نفس الكاس اللي عبروا به 4 كيسان تاع ماء، 2 3 4 كيسان ماء. كما راكم شفتوا ضفت 4 كيسان ماء، ودروك نميكسوهم مليح. نبداو نميكسوهم مليح ونوريكم. وهنايا بعد ما ميكسيناها شوفوا دوكا صايرات ميكسه كلش. دروك نخليها تريح 10 دقائق ومن بعد نزيدو لها كاس تاع الحليب. بعد ما خليناها 10 دقائق نزيد لها كاس تاع الحليب ونميكسو غايه. كما راكم تشوفوا هنايا الخليط كاع تجانس مع بعضه. شوفوا راني دايره الفوغ يحمى، دوك ندخل فيه البلا هنايا راني دهنته بشويه تاع الزيت. هذا البلا دوك ندخلو في الفرن ونخليه يحمى مليح. كي يحمى مليح البلا انا دخلت البلا هكاك خاوي، وهنايا الكميه تاعي هذه غادي نديرها في قرعه. شوفوا بعد ما كملت فرغت هذاك الخليط تاعي هنا في قرعه، وكل نخليه هكا بينه وما حمالي في الكوشه هذاك الفرن بينه وما حمالي هذاك عفوا السني. ودروك وكل شويه كل ما ندوروا عليه نخلطوه هكا، كل ما ندوروا نخلوه هكا وحنا وراه السني يحمى. كل دوره نمخضوه هكا، نمخضوه شويه حتى اللي نحسوا بالسني حمالنا حوالي 10 دقائق برك، باسكو راني مشعل الكوشه من قبل. ونعاودوا نوريكم نفرغوا الخليط وهو في الكوشه والسني في الكوشه. تشوفوا هنايا الفرن راه حامي البلا راه حامي ثاني كما راكم تشوفوا. دوك هذه القرعه دوك نبداو نفرغوه هكا بشويه بسم الله. كما راكم تشوفوا الخليط كاع جاني في البلا هذا. دوك نخليه في الفرن ومن بعد ما طيب نرجع لكم. عاوينا البلا تاعنا بعد ما خرجناه من الفوغ. شوفوا حمرته شويه من الفوق فعني يتحمر.
فاني منا يكون حمار شويه، يكون حمار غايه. دروك نقطع لكم نوري لكم كيفاش خرجت. شوفوا نبداو. شوفوا القوام تاعها كيفاش، شوفوا ما شاء الله. فوالا في النهائي ها الشكل النهائي، ورافقتها بشويه تاع كما راكم تشوفوا هنايا تاع هريسه صنع منزلي. من بعد نحط لكم الرابط تاعها في صندوق الوصف. شوفوا ما شاء الله تجي خفيفه تجي خفيفه ما شاء الله. شوفوا وما تجيش ناشفه بزاف. شوف حتى تطولوا لها في الكوشه وماشي ما لازمش تطولوا لها ثاني. ان شاء الله الوصفه تاع النهار اليوم تكون نالت اعجابكم. ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل خاصيه الجرس باش يوصلكم كل جديد. واي استفسار او تعليق او اي استفسار حول الوصفه او اي شيء تريدونه خلوا لي في التعليق ان شاء الله ورد عليكم باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله. شهيه طيبه.